عام وانتم بخير، ونتمنى ان شاء الله كل العائلة هذه والله العظيم مبادرة طيبة. يعني شوف الاخوة تتسامح وتزيان القلوب، ونتمنى ان شاء الله كل عام هكذا génération تسلمها ال génération وتتم هكذا العائلة ملمومه والقلب زين، وان شاء الله بمعنى الكلمة كما يكون السنين يكون القلب، يعني مشي الانسان يدرك حاجة ويبين الحاجة. ونتمنى لهذا الشباب ان شاء الله هما اللي ياخذوا المشعل في شتى المجالات، يعني ماشي غير في عيد كما هذا ولا في كامل الاشغال تاع العائلة كلها من العيد بن شربال حتى الحراسنيه ان شاء الله. ونتمنى لكم ان شاء الله عام زين، عام طيب بالصحة والعافية ان شاء الله، والسلام عليكم.